بسم الله الرحمن الرحيم. زيارة الإمام الحسين مو للشيعة فقط، وإنما للعالم أجمع ولأمة محمد صلى الله عليه وسلم. والله يحفظ الزوار إن شاء الله ويسلمهم ويرجعهم لبلدانهم سالمين غانمين. صار لك كم يوم من طلعت متوجه الى كربلاء؟ أنا من مدينة البصرة. مدينة البصرة. اي، بالقرنة، اي والله، وصعدت من القرنة للنجف ومتوجه من النجف إلى كربلاء، اي والله. الإمام الحسين، كل سنة إن شاء الله وأنت طيب وإحنا طيبين. الله يسلمك. ويحفظك وكل يحفظ العراقيين. إن شاء الله. هل حضرتك من البصرة؟ والدي. نعم. والدك؟ اي والله. هاي والدتي، اثنينهم انا اجيبهم بالعربة. هالحين بالعربة أنا ويا. يعني الحج والدك إي والله. والحجيه والدتك. والدتي اثنين. حجيه، السلام عليكم. هلا وياك، هلا يا يما، يعطيك العافية ان شاء الله. الله يما. يتقبل ان شاء الله رحم زيارة. الله والديك للحسين، ان شاء الله يحمينا بالقبر. ان شاء الله. يحمينا هالبيت. ان شاء الله عمرك طويل. رحم الله والديك يا هيهات منا الذله. هيهات من. هيهات منا الذله، واحنا نروح فدوى لتراب الحسين. سلام الله عليك. يا ابو عبد الله. نروح فداء اي والله، للامام الحسين عليه السلام، والله يحفظكم ويسلمكم، واشكرك جدا انا. الله يحفظك. الله. الله، خلي ابوسك براسك. رحم الله والديك يا طيب. الله يحفظك، الله يعطيك العافيه. رحم الله والديك. الله يسلمك. الله. يعطيك يلا، في العافيه. مال. في مال الله، عمي، الله يعافيك، والسلام ان شاء الله. شكرا.